السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبطال أولى إعدادي، يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنحل مع بعض امتحان محافظة أسوان رقم 22 من كتاب الامتحان. لو أول مرة تشوفني فأنا مس عايدة، مدرسة الدراسات الاجتماعية للمرحلة الإعدادية والتاريخ للمرحلة الثانوية، وإن شاء الله هنكمل مع بعض حل امتحانات الترم التاني. ونقول مع بعض أول سؤال: اكتب ما تشير إليه كل عبارة من العبارات الآتية. مدينة يوجد بها مقر الاتحاد الإفريقي. ركز، هو بيقول لك دولة ولا بيقول لك مدينة؟ لو قال لك دولة هتقول له إثيوبيا، أما لو قال لك مدينة فهتقول له أديس أبابا. السؤال التاني: مجالس أنشأها سعيد باشا للفصل في الخصومات المدنية والتجارية. واوعى تقول له المجالس العرفية، تمام؟ أمال إيه بقى؟ أنا هنا هقول له مجالس الأقاليم. رقم 3: تمثل رمزا لهوية الشعوب وتتمثل في الفنون والحرف التراثية وغيرها زي الأكلات واللغات والعادات والتقاليد والملابس. دي عندي هتكون الخصائص الثقافية لسكان إفريقيا. رقم 4: من المعادن الأساسية ويدخل في صناعة. رقم 4: من المعادن الأساسية ويدخل في الصناعات الكهربائية والإلكترونية وكمان الأسلاك، يبقى ده معدن النحاس. رقم ب: دلل على صحة كل عبارة. اهتمام سعيد باشا بالقضاء على تجارة الرقيق. هنقول حيث أقام معسكرا للجيش على نهر السباط. ليه بقى؟ لمنع تجارة الرقيق. السؤال التاني: دلل على تغير النظام القضائي في السودان، أو تغير النظام القضائي في السودان في عهد محمد علي. عمل إيه بقى محمد علي عشان يغيره؟ هنقول حيث قام محمد علي بواحد: استخدم القانون العثماني للفصل في النزاع بين سكان السودان بدلا من الأعراف والتقاليد القبلية. رقم 2: عين قاضي في كل مديرية، وده طبعا كانت سلطته محدودة. أما رقم 3: عين رئيس للقضاة في الدولة، وده كان صاحب الحكم النهائي. اذكر سببا واحد لكل مما يأتي. أول حاجة بيقول لنا أسباب قلة كفاءة النقل النهري. طبعا أنا عندي 4 أسباب، أنا كتبت منهم بسبب الانحدارات الشديدة وسرعة جريان المياه. كتبت مثلا سبب تاني زي وجود الشلالات والجنادل، أو انتشار المستنقعات، أو تعرض بعض الأنهار للجفاف في فترات من العام. أي واحدة منهم تمشي عادي. السؤال التاني: انخفاض حركة السياحة في إفريقيا بشكل عام. أنا قلت بسبب كثرة الأمراض والأوبئة المتوطنة في بعض المناطق. طبعا أنا عندي 5 أسباب. ممكن تقول الظروف المناخية السيئة، تقول ضعف شبكة النقل والمواصلات، ممكن تقول تحدث السكان بلهجات محلية ولا يجودون اللغة الإنجليزية، أو تعرض بعض السكان لأزمات ونزاعات عسكرية وسياسية. سؤال رقم 3: خيب مؤتمر الصلح في باريس آمال الشعب المصري في إن هم يحصلوا على الاستقلال عن بريطانيا. هو سبب واحد، ده بسبب اعترافه اللي هو بقى الرئيس الأمريكي ويلسون اللي كان بيقول حق الشعب في تقرير مصيره، وكل اللي موجودين في المؤتمر اعترفوا بالوجود البريطاني في مصر. السؤال رقم ب: تقييمك لمصداقية العبارة. تمام، مع ذكر السبب. رقم 1 هنقول توجد علاقة بين الموقع الجغرافي للمعدن ومدى استغلاله. طبعا الكلام ده صح. طيب ليه بقى؟ لأنه كلما كانت مناطق تركز المعادن قريبة من مناطق التركز السكاني والصناعي، ده ساعد على استخراجها بتكلفة أقل، والعكس. يعني ولو كانت مناطق المعادن بعيدة عن مناطق الصناعة فطبعا التكلفة هتكون أكتر أو هتكون أعلى، وكده مش هنعرف نستغل المكان ده أو الأماكن اللي فيها المناجم بتاعة المعادن. السؤال التاني: يعاني قطاع الزراعة في إفريقيا من عدة مشكلات. عندي مشكلات كتير طبعا، يبقى العبارة صادقة.
يبقى بسبب: 1 الجفاف ده سبب، 2 الفيضانات القوية، 3 تدهور التربة والزراعة، 4 هجمات أسراب الجراد، وآخر حاجة الصراعات وضعف التمويل. رقم 3 سؤال الخريطة بيقولك: أولى دول إفريقيا في إنتاج الأسماك من المصايد الطبيعية. طبعا هنا دي دولة المغرب. وركز لو قالك من المزارع السمكية يبقى هنا ممكن يتكلم على مصر. السؤال التاني: أكثر المدن الإفريقية اكتظاظا بالسكان. دي طبعا دولة نيجيريا. اوعى تكتب نيجيريا، هو بيقول لك أكثر المدن، يعني مدينة موجودة في دولة. دي نيجيريا. المدينة اللي موجودة فيها بقى اللي هي زحمة جدا ومزدحمة بالسكان زي القاهرة، دي مدينة لاجوس. 3 بيقول لنا: أولى الدول الإفريقية جذبا للهجرة الوافدة، ودي قلناها كتير، دولة جنوب إفريقيا. رقم 4: أولى دول إفريقيا في الصناعات التحويلية الخفيفة هي مصر. اكتب كلمة صواب أو خطأ. يتميز التركيب النوعي لسكان إفريقيا بالتوازن النسبي بين عدد الذكور وعدد الإناث. طبعا صح، إلى حد ما بيكونوا قريبين من بعض، لكن في بعض الدول بيزيد فيها الإناث شوية، وطبعا خدنا قبل كده السبب. أبقى الخديوي إسماعيل على التقسيم الإداري في السودان اللي كان متبعا قبل منه؟ لأ، هو غير التقسيم وقلنا قسمها ل 12 مديرية وعمل 5 محافظات في شرق السودان، يبقى خطأ. السؤال 3: تولت مصر رئاسة الكوميسا مرتين منذ إنشائها. طبعا اللي احنا قلناها مرة في 2001 ومرة في 2021، يبقى صح. السؤال رقم ج: بما تفسر زيادة قيمة صادرات إفريقيا من السلع في عام 2022 عن عام 2021 بسبب: 1 ارتفاع أسعار السلع العالمية خاصة البترول، كمان تصدير القارة للعديد من المنتجات الأخرى زي الألومنيوم والنحاس وكمان الذهب والذرة والبن. السؤال الثاني: اتجاه بعض دول إفريقيا للزراعة الذكية مناخيا، ده لمواجهة التأثيرات السلبية للتغيرات المناخية على الزراعة من أجل تحقيق الأمن الغذائي. السؤال رقم 3: مشاركة محمد فريد في العديد من المؤتمرات الدولية، ده لشرح القضية المصرية والمطالبة بإنهاء الاحتلال البريطاني عن مصر. طبعا أنا بحاول أوضح لك الأسئلة لأن المكان صغير. السؤال الرابع: يعد السكان المحور الأساسي في عملية التنمية، لذلك فإن دراسة بيانات وإحصاءات السكان تساهم في فهم التطورات السكانية. في ضوء العبارة أجب: أسباب هجرة السكان. أنا عندي 3 أسباب للهجرة، سواء قالك هجرة خارجية أو هجرة غير شرعية، الاتنين نفس الحاجة. أول حاجة البحث عن فرص عمل وتحسين مستوى المعيشة. السبب التاني البحث عن فرص تعليمية أفضل. أما رقم 3 عدم الاستقرار السياسي والحروب. بيسألنا بعد كده وبيقولك: ماذا يحدث إذا انتقلت إفريقيا إلى المرحلة الثالثة من مراحل التحول الديموغرافي؟ ده طبعا هيؤدي لانخفاض معدل المواليد والوفيات، لأن احنا عندنا زيادة في المواليد وانخفاض في الوفيات، فده خلنا في المرحلة التانية. لو دخلنا المرحلة التالتة هيقل معايا المواليد وكمان هيقل معايا الوفيات اللي هم أصلا اوريدي قليلين. لو لسه مكمل معايا لحد هنا ما تنساش اللايك والكومنت عشان الفيديو يرفع معانا ويوصل لغيرك. السؤال الثالث: ما الأثر الناتج عن تفشي الأمراض المتوطنة في تشاد؟ احنا قلنا ان تشاد من أهم الدول أو من أكبر الدول في ارتفاع معدل الوفيات، ده بسبب قلنا سبب من الأسباب تفشي الأمراض. طيب أنا كده دلوقتي هعكس الإجابة، يبقى لما أقول نتائج الأمراض هنقول أدى لارتفاع الوفيات بها. السؤال رقم ب: ما النتائج المترتبة على:
1. منح الدول الأوروبية قروض بفوائد مرتفعة للدول الإفريقية. احنا خدنا إن دي من أساليب الاستعمار. ده أدى لإيه بقى؟ أدى لتراكم الديون، دي أول حاجة بقى. طب بعد كده الخطوة اللي بعد كده، فرض الدول الأوروبية الدائنة اللي هي اللي ليها فلوس الرقابة المالية على الدول الإفريقية اللي هي خدت القروض. النتيجة التالتة، التدخل العسكري بحجة ضمان تسديد الديون. وده بقى آخر حاجة أو آخر مرحلة، إن هي بتدخل بالجيش بتاعها وتحتل الدولة بحجة إن هي قاعدة عشان تضمن إن إحنا نسد الديون اللي علينا. وده بالظبط نفس اللي حصل في مصر. السؤال التاني والأخير في ما النتائج، تطبيق بعض الفنادق ممارسات تقلل من الآثار السلبية للسياحة على البيئة. ده طبعا خلاها تاخد الشهادة اللي بيمنحوها ليها، اللي هي تحولت لفنادق خضراء صديقة للبيئة، وبكده تحصل على النجمة الخضراء زي طبعا ما حصلت ثلث فنادق مصر. وبكده نبقى خلصنا حل الامتحان بتاعنا. لو عندك أي سؤال تقدر تسيبهولي في الكومنتات. ما تنساش هتلاقيني سايبالك في الوصف تحت قائمة تشغيل فيها كل الفيديوهات بتاعت امتحانات الترم ده، وكمان هتلاقي عندك قائمة تانية فيها الاختبارات او الامتحانات بتاعت السنة اللي فاتت، تقدر تبص عليها برضو كمزيد من الأسئلة. ما تنساش دعمك للفيديو بقى باللايك والكومنت واشتراك لو لسه جديد معانا، واشوفكم على خير.